السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله كما تلاحظوا هو طرطة الملوك أو لي غاليت دي غوا. تنزلها شوية متأخرة ولكن اللهم تنزل ولا بلا شيء. الطرطة هي من الشهيوات الشتوية خصوصا في شهر يناير جونفيي. تتسهلك عادة في أول أحد من بداية السنة، ولكن أنا تتعجبني وعادة تلقاوها تقريبا طيلة شهر يناير، تلقاوها في المخبزات، تجي لذيذة تجي مقرمشة. صراحة كنت باغية نوجدها بالعجين المورق المنزلي، ولكن الغالب الله ما وصلت لها شيء. غادي نستعمل جوج ديال لي بات فويتي اللي انا شريتهم من جاهزين. تتشوفوا هنايا تلوجات صبحات الدنيا متلجه، ما لقيتش الوقت انني عجزت صراحه انني نخرج نشري الزبده. المهم تنحتاج ليها جوج لي بات فويتي اللي ضروري انهم يتحلوا ويدخلوا الثلاجه يبردوا، هما مطلوقين هكذايا. انا خديت هاد الماركه لانها تعطي واحد لو فويتاج مزيان، تتبقى ثمن مناسب. وقطعتها بهاد الصاله ديالي، لانني بغيتها شي شويه كبيره، لو سيركل كان عندي صغير. الا كنتو عائله كبيره استعملوها كامله بلا ما تقطعوها، فقط وضعتها فوق العجينه وقطعتها بالجراره ديال البيتزا ولا بشي سكين حاد. هاد الشرائط اللي تبقاو العجين المورق ما غنضيعهمش، غادي نوجد بهم واحد المقبله اللي ان شاء الله مباشره من مور هاد الفيديو غادي ننزلها لي، تجي لذيذه وجميله جدا. العجين المورق ولا بات فيتي غادي ندخلها للثلاجه لانه من الاحسن يبقى فيها ويكون بارد. غادي نوجد هنا الكريمه ديال اللوز، ما غاديش نوجد لا فرونجيبان. الفرق بيناتهم بان لا فرونجيبان فيها كريمه اللوز وفيها كريم باتيسير، انا نوجد فقط كريمه ديال اللوز اللي تجي لذيذه. تنحتاج ليها الزبده اللي ضروري انها تكون بالحراره ديال المطبخ 120 غرام، 150 غرام ديال الغبره ديال اللوز. غادي نحتاج ايضا 60 غرام ديال السكر حبيبات، واحد الكيس الفاني، ونحتاج ايضا قشره ديال الحامض. هنا تنحتاج جوج بيضات كاملين، ابيض البيض وتنحتاج اصفر البيض، هذا غادي نحتاجو من بعد باش ندهن هاد الطرطه. هاد صفر البيض تنضيف له كميه قليله تقريبا واحد المعلقه صغيره وتنخلطو، من بعد غادي نحتاجو باش ندهن به الطورطه. بالنسبه لكريمه اللوز الزبده اللي ضروري تكون لينه تتسهل العمل، تنزيد لها الفاني، تنزيد لها السكر حبيبات. انا استعملت هنا 60 غرام، الا كنتو تبغيو الحلاوه زيدوا اكثر، اما قل غادي تجيكم مسوسه. 60 غرام يلا هي هذيك. هنا تنخلطها، ممكن تستعملوا معلقه العود، بغيتها باش تولي بحال البوماد. هي كل ما كانت الزبده لينه كل ما تسهل العمل بها. تنضيف ليها جوج البيضات والابيض ديال البيضه. انا تنضيف داك البيض البيضه، هي عاده تيوضعوا جوج البيضات، انا تعجبني نضيف البيض تجي خفيفه اكثر. وهنا بواسطه خلاط يدوي تنخدمها باش تجانس العناصر. خلطه خفيفه تنضيف ليها الغبره ديال اللوز. وهنا بالعكس خاصنا نخلطوها مزيان حتى تمازج العناصر. وهاد العقده اللوز كل ما تخدم بهذا الشكل كل ما تجي في العقده ديالها في وسط الطرطه تجي مزيانه، تكون خصها تكون تولي بلو ليس. العمليه راه ما تاخذش اكثر من 2-3 ديال الدقائق. غادي نرسمها ايضا بواحد القشره ديال الحامض كميه قليله. الا كنتو الحامض ما عرفتوش المصدر ديالو خذوه بالماء سخون، عاد خذوا له القشره. تناخذ فقط القشره الخارجيه، القشره الصفراء، تنخلطو مزيان حتى تتجانس العناصر كامله، ومن بعد تنوضعو في لابوش. الا ما توفرش ممكن تستعملوا في كيس ديال الكونجيلاتور، ولا فقط تطلقوا الخليط بمعلقه. تناخذ كل كميه. تتشوفوا القوام ديال العقده ديال اللوز او الكريمه ديال اللوز. العجين المورق تنخرجوا من الثلاجه ضروري انه يكون بارد. تلاحظوا تيكون بهذا القوام. هذه كيف سبق لي وذكرت انا فقط شريتها واجده. تندهنها الجوانب بشويه شويه د الماء فقط في الجوانب بالشتاء. وهنا تنوضع الكريمه ديال اللوز على شكل دائري. انا هنا تنستعمل لابوش، ممكن تستعملوا كيس بلاستيكي او فقط بمعلقه. المهم انها تكون بنفس الحجم والكريمه ما توصلش الجوانب، هكا مني تسطها ما تخرج شيء.
تتلاحظوا تنوضع الكريمه في كل الاماكن، وبعض المرات في البلايص اللي ما فيهمش شي. المهم انها تكون بنفس الحجم، هذا مهم لان فاش تطيب من بعد خاصها ما تيكونش جزء تيطلع اكثر من الاخر. تنقادها انا هنايا الجوانب فقط بسباتول. وهنا ما تنساش انني نحط لافيف، هذا هو المضحك. نورمالمون الطرف اللي تيجي في شي حد تيكون مالك، حنا عندنا العسل اللي جات فيه هو اللي تيغسل الماء. وباش نوضع الجزء الثاني على العجينه، هي سهله. تنقسمها العجين، تنطوي العجينه على جوج، وكي تلاحظوا تجي سهله انني نوضعها على الجزء الاول. تنقاد ليها الجوانب من الفوق، ومن بعد كيف تلاحظوا تنضغط عليها في الجناب هكايا. هذا تيخلي الكريمه ما تتخرج شي منين تكون تطيب. ما تنقص شي الجوانب فقط كيف ما تلاحظوا فين كاينه الكريمه اللوز. هنا تنقلبها على الوجه لانه تيكون مسطح احسن. وهي العجين المورق كل ما كان بارد كل ما تيكون تسهل العمل به. هنا بنفس الشيء تنولي نضغط على الجوانب، ومن بعد ترجعها للثلاجه لانها ضروري ان لاباط فوتي والعجين المورق يكون بارد فقط الوقت اللي يسخن فيه الفران. تندهنها بالبيض من بعد ما تنخرجها من الثلاجه. كيف ما تلاحظوا دائما تنمشي من الوسط للجوانب، تنحاول ما تنقصها شيء الجوانب الخارجيه، هذا تيخلي لاباط فوتي تطلع احسن. تندهنها المره الاولى وتنخليها تنشف شويه، 1-2-3 دقائق، ومن بعد عاوتاني تنولي نعاودها المره الثانيه. وصيت السكين اللي تيكون حاد تناخذ الوسط تندير فيه واحد الثقب، هذا تيخليها في وقت الطياب انها بحال المبدا ديال الشوميني انها تيخليها تتنفس. وهنا تنزينها بشكل عشوائي بخطوط، ممكن تستعملوا اي شيء. ايضا الجوانب كيف تلاحظوا فقط تنقرصها بسكين. اولا الشكل ديالها تيجي جميل، وثانيا انها تمنع ان الكريمه ديال اللوز تخرج في الوقت ديال الطهي. تنتقبها ثقوب خفيفه، هذا تيخليها تنفس وقت الطهي. الصينيه تنوضع الصينيه باش تدخل الفران، الصينيه ضروري تكون بارده، ما نخرجوهاش من الفران، وتندخلها الفرن معتدل 180 درجه مده 44 حتى ل 45 دقيقه. ضروري طيب على مهل هكا باش داك لو فيتاج او التوراق لاباط فوتي العجين المورق يطلع على اتساع، لان لك الفران سخون راه ما تطيب شيء من الداخل. بمجرد ما تخرج من الفران وهي سخونه تنوضعها على شبكه حتى تبرد. تندهنها بهذا السيرو اللي حضرت بشويه د الماء شويه د السكر قشره حامضه، تندهنها وهي سخونه، هذا تيعطيها لمعان. وتنخليها تبرد، هي كل ما بردات كل ما تكون احسن. بعد مره خليوها حتى 6-7 ساعات تبرد. انا ما عنديش في الدار اللي تيصبروا عليها. المهم كما تلاحظوا من بعد ساعتين هنايا غادي نقطعها. تتشوفوا الشكل ديالها كي تجي جميله، تجي لذيذه، واحد الريحه ما نقول لكم شيء، تجي اكثر من رائعه. بالنسبه للاشخاص اللي تيعملوا، بالنسبه للاشخاص اللي تيقراو ما عندهمش الوقت باش يوجدوا لاباط فوتي او العجين المورق، هذه طريقه انهم يفرحوا عائلتهم، يفرحوا وليداتهم، يفرحوا راسهم قبل اي شيء. تتشوفوا الفيتاج ديالها كيفاش تيجي طالع. ولاحظتوا معايا ما بين التحضار وما بين الطياب ما خدات لي شيء اكثر من 50 دقيقه. غادي نقسمها معكم باش تشوفوا فيها الشكل ديالها كيفاش تجي. ولو انها باقا دافيه عندي تتلاحظوا انها ما تتكسر شيء. نتمنى ان طريقتي في تحضير هاد لا غالي دي غوا او طرطة الملوك انها تكون عجباتكم، وانكم تجربوها. ارائكم، تعليقاتكم، تواصلكم بالفعل تفرحني كثير واكثر من رائع. الاشخاص اللي تكتشفوا القناه ما تنساوش الاشتراك في القناه من خلال الضغط على زر سابوني وتفعيل الجرس، هذا شيء مهم حتى توصلوا بكل جديد في الوقت المناسب. تفاعلوا مع الفيديوهات، تخليو دي جيم، تخليو دي كومونتير، تنشروا الفيديو ما بين الاهل والاصدقاء حتى يوصل الى اكبر عدد. وبهذا الشكل هذه الطريقه الوحيده ان القناه توصل، وما ممكن توصل الا بكم بمساعدتكم. تنشكركم على الثقه وتنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله.